هاخذكم ان شاء الله بالفيديو ماجستير طب اسنان اطفال. بلش وياكم ان شاء الله اول محاضرة اليوم. راح تاخذون طبعا معلومات هواية بالفيديو، كل ما ماخذيها بغير مادة. شوية بالعملي راح تضوجون من الفيديو لان التعامل يفرق عن الادلت. Pedodontics, it's an age specialty that provides both primary and comprehensive preventive and therapeutic oral health care for infants and children through adolescence, including those with special health care needs. صوتي واضح مطلع؟ بالأخير سمعوني؟ أي من أتقرب يمكن بني. طب أسنان الأطفال راح نتعامل ويا الأطفال من البداية لحد عمر المراهقة. بالكلينيك تقريبا راح نستقبل لحد عمر 12 سنة. من ضمنهم اللي هم with special health care needs. انتم ما راح تستلموا هسه ان شاء الله يعني بالعيادات مالتكم، بس على المستقبل حتستلموهم. Humans are diphyodonts. شنو معنى diphyodonts؟ معناها two sets of teeth اللي هي primary and permanent. البرايمري ايش قد العدد مالتها تعرفوا ولا لا؟ والبيرمننت 32. البرايمري عندها طبعا عدة تسميات، ميلكي ديسيديوس، كلها تعطي نفس المعنى مالت الاسنان. Why the primary teeth are important؟ ليش احنا نهتم بالاسنان اللبنية؟ هسه تشوفون انتم ان شاء الله من تشتغلون بالمستقبل ويجيبوكم مثلا يجيبوا لكم اطفال العيادة وتقول له مثلا هذا يحتاج فلينج، نقدر احنا نحافظ عليه، هو برايمري تيث. يشوف البارنتس يقول لك لا هو لبني، هو خلينا نشيلها ويطلع له دائم، يعني شنو المشكله؟ فشنو ليش بدنا احنا نهتم ونحشيها ونبقيها ليش؟ سبيس. زين بعد استاتيكلي، اما صح اطفال بس هم يفتهم هو، هم ياثر عليه اذا عنده مسك تيث. سبيلنج مالته اذا هسه يعني فرق لك سن واحد راح تشوف الكلام مالته كله ينقلب يتغير. فبالسبيكينج ماستيكيشن اوكي. aesthetic preserve integrity of the dental arch. وفاينلي احنا اهم شيء عندنا طبعا guiding permanent teeth into their correct position. احنا دائما من نقول اذا سوينا اكستراكشن للبرايمري تيث قبل وقته احتمال شي يصير بالبيرمننت، احتمال يتاخر او يطلع بالانكوركت بوزيشن، يطلع بمكان هو مو مكانه الطبيعي لان هو مسوي له اكستراكشن للبرايمري من وقت قبل وقته. اوكي نيجي هسه على التيث eruption. The term of eruption describes the movement which takes a tooth from its developmental position in its secret to its occlusal contact with the opposite dentition. The teeth formation and eruption are two processes which may be influenced by many factors, which include genetic factors, environmental factors, and hormonal factors. Each tooth starts to move towards occlusion at approximately the time of crown completion. يعني شو وقت يبدي السن يتحرك؟ هو بعده inside the jaw، بعده بالكريبت مالته، بس تبدي بموفمنت. أول ما يبدي الكراون يصير بيه completion، تبدي الموفمنت مالت التوث inside the jaw. Okay. The tooth eruption associated with the stage of root formation than with the chronological or skeletal age of child. شنو معناها؟ هسه مثلا انتم تشوفون اذا عندكم بالبيت اطفال او ان شاء الله بالمستقبل بالعيادات راح تشوفون يقارنون الاهل، مثلا يقول لك هذا ابني يعني عمره 7 سنوات بس ما مطلع السنترال، بينما اخوه قبله بسنه هو عمره 6 سنوات طلع الدائميات. فهنا ما ارتبط الاربشن مالت التيث، ما ارتبطت بالسكيليتال او كرونولوجيكال ايج، ارتبطت بشنو؟ بالستيج اوف روت فورميشن. ايش وقت يطلع التوث انسايد اورال كافيتي؟ تعرفون ايش وقت يبدي؟ الاربشن مالته بالاورال كافيتي ايش وقت يلا يبدي يصير بيه الربشن؟ ايش قد يكتمل من الروت؟ ثلثين. يلا يبدي يطلع inside the oral cavity. 3/4 By the time of clinical emergence, approximately the 3/4 of root formation has occurred. 3/4 الروت مكتمل
يطلع يصير بيه eruption. بس شنو معناها اكو بعد ايش قد 1/3؟ هذا شو وقت يكتمل؟ هذا بعدين يختلف من البرايمري للبيرمننت، فمعناها من طلع هو بالاورال كافيتي مو معناها صار كومبليشن للروت، لا بعده اوبن ابكس. اوكي؟ لكن 3/4 من عنده اكتمل فصار بيه eruption inside the oral cavity. هذا اللي باقي من الروت فورميشن يكتمل بعدين مرور الوقت. فهسه بعدين ان شاء الله راح يشوفون بالمحاضرات الجايه يشوفون الاندودونتيك تريتمنت بالبيدو تفرق عن الادلت. ليش؟ لان الابكس مفتوحه، ما نقدر نسوي له عنده حاله الادلت. نستخدم ابكسيفيكيشن او ابكسوجينيسيس. تمام؟ The teeth reaching occlusion before the root development is complete. Pattern of tooth movement. احنا قلنا السن يبدي بالحركه مالته من هو بعده inside the jaw. اوكي؟ فعندنا 3 phases او 3 type of tooth movement اللي هي نمبر 1 pre-eruptive phase والeruptive والpost eruptive phase. راح نشوف كل وحده شنو فرقها عن الثانيه. The pre-eruptive phase ايش وقت تبدي هذه؟ Movement of the developing tooth germ within the alveolar process prior to root formation. هنا قلنا احنا شو وقت تبدي اول حركه، تذكرون قبل شويه من يصير crown completion. بعد الروت فورميشن ما صاير بس crown هو. Include all movement of deciduous and permanent tooth germ within the tissue of the jaw. هنا بعدين بادي from the time of early initiation and formation to the time of crown completion. بدت وانتهت منين لوين. اوكي؟ هذه حتى تفرقون طلاب كل فيس شنو فرقها عن اللي وراها. This phase terminates with the initiation of root development. ايش وقت تنتهي هذه؟ من يبدي عندي root development للتوث توقفت انتهى عملها لهنا وهاي خلص. هذا لازم نسحب الكرسي حتى شوي. The ground tooth moves in 2 directions to maintain its position in the expanding jaw. الحركة مالته راح تكون هي نوعين من الحركة بهذه الفيس. بالنسبة للأبر جو شو تكون؟ outward and downward. eruption downward. اللور جو بالعكس outward but also upward. فالموفمنت راح تكون بالبري-eruptive phase. عندنا bodily movement والeccentric movement. شنو البودلي movement؟ which occurs continuously as the jaw grows. هاي مستمرة ما دام الجو مالته دا ينمو. هنا عندنا هذه الحركة مستمرة ويا نمو الجو مالت التشايلد. movement of the entire tooth germ. كل التوث راح يتحرك ويا البون. cause bone resorption in the direction of tooth movement and bone opposition behind it. هنا دا يتحرك قلنا outward. فايش راح يصير هنا بهالسايد هالسيرفس ريزوربشن، بينما بيهايند ايش راح يكون؟ بون اوبوزيشن. هذه منو؟ بدري موفمنت. الاكسنتريك موفمنت هنا لا. relative growth in one part of the tooth while the rest of the tooth remains constant. جزء واحد راح يتحرك عندي بينما باقي التوث ما يتحرك. شنو هنا راح يتحرك عندي؟ the root elongates. yet the crown does not increase in size. هنا الكراون هو اكتمل النمو مالته، فايش راح يتكون هسه عندي؟ الروت. فبالتالي انت من دا يصير عندك هنا دا يصير elongation بالروت، ايش تتوقع شنو المفروض اللي يصير؟ elongation to accommodate the root elongation. الالفيولار بون. تمام؟ حتى يزيد ويا اللينث مالت الروت، بينما الكراون هنا ايش قلنا؟ ما راح يتاثر، باقي على هو السايز مالته. Finally, eruptive phase. هذه second phase هي eruptive phase. It is an axial movement of the tooth. هنا طلع صار بي eruption. فايش راح يصير الeruption مالته؟ axial. ليش؟ حتى يصير contact with the opposing teeth. هنا منين البداية مالت هذه eruptive phase؟ Start with initiation of the root formation. هناك انتهى بالroot formation. هنا بدأت من initiation of root formation and ends with the teeth
when the teeth reached occlusal contact. من صار contact ويا opposing teeth هذه الفيس انتهت. The tooth moves rapidly in the socket than any other periods. هنا تكون حركة التوث كلش سريعة. Root completion continuous for considerable time after teeth have been in function. احنا قلنا الروت فورميشن والجروث مالته هو مستمر حتى لو صار عندك fully eruption وcontact with the opposing teeth مو معناها انه الروت اكتمل، لا بعده. اوكي. This process takes place from 1 to 1.5 years in deciduous teeth and from 2 to 3 years in permanent teeth. هاي منو؟ يا هي الإرابتيف فيس. البوست إرابتيف هنا تذكرون هسه قبلها لي وين انتهت؟ من التوث صار contact with the opposing. هنا راح تبدي منين؟ begins when the tooth reach occlusion and continuous for long as each tooth remains in the oral cavity. وباقي طول ما السن موجود. This movement occur in axial direction also. This movements include those to accommodate the growing jaws, to compensate for continuous occlusal wear, and to accommodate the interproximal wear. احنا بمرور الوقت تعرفون السن شو يصير بيه؟ ماخذيها اتريجن، مو صحيح؟ والبروكسيمال سيرفيس همينه. فهذه الحركه حتى تعوض هاي الفقدان اللي دا يصير. انت اذا تلاحظ مثلا هذول الكبار بالسن تشوف السن مو بمكانه ترى متحرك، لان دا يعوض الفراغات والمسافات اللي صارت، فيبقى السن بحركه مستمره طول ما هو باقي بالاورال كافيتي. هسه طلاب ناخذ theories of tooth eruption. Although many theories have been advanced, the factors responsible for the eruption of the teeth are not fully understood. طبعا اكو many theories تشرح شنو الآلية اللي صار بها التوث eruption، لكن ماكو ثيوري واضحة أو هي اللي يحسوها هي هاي المضبوطة، يعني ما تقبل غلط، هي المسؤولة عن التوث eruption. فكليتها هي theories، نظريات. أوكي؟ يوصلون الصيغة بالنهاية احتمال هي تكون هاي أكثر منطقية من غيرها. فأكو many theories، طبعا أنا شرحت لكم إياها هنا عددت النقاط، بس بالشرح ما أعطيتكم كلها لأن يصير عليكم كلش هواية. The factors that have been related to the eruption of teeth include elongation of the root. توقعوا إنه سبب الإربشن صار بسبب إنه صار elongation بالروت. Forces exerted by the vascular tissue around and beneath the root. Growth of the alveolar bone, growth of dentine, growth and pull of periodontal membrane, hormonal influences, presence of viable dental follicle, pressure from the muscular action, and resorption of the alveolar crest. هاي كلها فاكتور، احتمال هي كلها تتعاون سوا حتى تسوي لي توث eruption، واحتمال لا تطلع مو كلها، يعني وحده او اثنين متصلات سوا. اوكي؟ نيجي على اول شيء عندنا روت elongation theory من اسمها، فمعناها شنو متوقعين هنا؟ شنو السبب اللي سوى لي توث eruption؟ انه صار عندي منو؟ الروت فورميشن. هو السبب اللي سوى لي توث فورميشن، دا يصير بي جروث، فبالتالي دا يدفع الكراون ابورد حتى يصير بي eruption. هنا ايش كانت النظريات مالتهم؟ ايش تتضمن؟ انه suggest that the presence of cushion hammock ligament. يمكن ماخذيها انتم هاي المصطلحات طلاب بالهيستولوجي ولا لا؟ ما ماخذيها؟ It suggests the presence of cushion hammock ligament. اتوقعوا اكو فد ligament موجوده وين؟ at the base of the socket that transmit the force to cause eruption. اكو فد ligament موجوده اسفل التوث، وهاي هي اللي مسؤوله عن تسوي لي فورس، مسؤوله عن التوث eruption. بس من اجوي histologically this ligament was never found. ما موجوده اصلا هيك ligament، يعني هي فشي خيالي، تخيلوا انه موجود. evidence against this theory شنو هي؟ rootless tooth often erupt without concomitant elongation of the root. اكو اسنان جماعه الدنتين ديسبليشيا، هذول فتكون جينيتال ديزيز عندهم، يطلع بس كراون، اسنانه كلها البرايمري والبيرمننت بس كراون، وفشي يعني ماكو كمليمات الروت، ماكو روت. فهذا اول ما يطلع يصير بموبيليتي يصير شيدنج بي. فشافوا اذا احنا معتمدين على هالنظريه انه هي صحيح بالتوث eruption، زين ليش الروتلس تيث يصير بي eruption؟ شلون طلع هذا؟
نفس الوقت عندكم الامباكت التيث. زين هذا طلعوه انتم مرات مثل شايفين جبهة السيرجري يطلع الروت مالته كومبليت فورميشن، لكن هو ما صار بيه ربش. فصار اكو تناقض لهذه النظريه. اوكي، هنا بس وضحت لكم هذه اللي هم متخيليها، بعضهم وين متخيليها انه هي موجوده. هذه هاموك ليجامنتس اللي هي الكونتراكشن مالتها تدفع التوث ابورد حتى يصير بيه الربشن. another theory الفاسيكولاريتي ثيوري. هنا شنو اللي الكلام كان؟ انه البلاد بريشر exerted in the vascular tissue which lies between the developing tooth and its bony surroundings is the active mechanical factor in the process of dental eruption. الهيدروستاتيك بريشر الموجود بالكابيلاري اتوقعوا انه هي هذه اللي تضغط beneath the tooth وتسوي له upward movement، فبالتالي يصير بيه eruption. however هنا هم صار اعتراض عليه. ليش؟ surgical excision of the growing root and associated tissue eliminates the periapical vascular tissue. خلينا احنا مثلا نشوف جماعة الابسكتوم، راح نقطع الروت وحتى المدايم اللي يسوي له ابسكتومي تنشال كلها، لكن هذه تمنع انه يصير بي eruption من يبقى هو بالاورال كافيتي او يندفع بعد يصير بي سوبرا eruption، ما تمنع. فمعناها انه الفاسيكولاريتي ثيوري هم ما انقبلت، ما مقبوله. اوكي، periodontal ligament contraction theory. هنا اعتمدوا على البريودنتال ليجمنت اللي موجوده اللي هي يصير بها فورميشن اند رينيوال. اوكي، فاعتبروها هي الفاكتور بالتوث eruption. هنا ليش؟ لان يصير عندنا contraction باور مالت الفايبروبلاست هي اللي تسوي لنا pull the tooth out during eruption. However, in vitro tissue studies have limitation concerning this theory. الدراسات اللي صارت عليها على الخلايا شافوها انه هذه ما مقبوله، ما بيها هذيك المصداقيه او الدلائل الكافيه. dental follicle theory. It's clear that dental follicle is essential. هي طبعا انتم تعرفون الدنتال follicle مسؤول عن تقريبا معظم تركيبه السن بداياته. is essential to achieve the bony remodeling required to accommodate tooth movement. For it's from this tissue also منو راح يتكون عندنا؟ الاوستيوبلاست differentiated. Studies have shown that teeth eruption is delayed or absent in animal models and human diseases that cause a defect in osteoclast differentiation. اكو رابط شافوا dental follicle ويا teeth eruption. ليش؟ لان الجماعه اللي عندهم فالديفكت بالاوستيوكلاست بالنسبه للانيمالز اللي سووا عليها تجارب او الهيومن اللي عنده فد امراض سواء وراثيه او سيستميك ديزيز وصار عنده ديفكت، فراح يصير ديفكت بالاوستيوكلاست وبالتالي يصير ديفكت بالإرابشن. Finally, bony remodeling theory. Bony remodeling of the jaw have been linked to the tooth eruption. شو يصير عندنا احنا بالبوني remodeling؟ يصير عندنا opposition or reposition. Okay? This theory is not accepted. ليش ما قبلوها هذه؟ There is some animal studies showed that bony remodeling occurs around the dental follicles regardless of the presence of tooth. يعني إذا ماكو tooth معناها ما راح تتوقف عندي البوني remodeling. هي مستمرة. Resorption والopposition مستمرة عندي. ما وقفت على اليمين على التوث. هسه إذا نيجي كسمري بالنسبة للروت فورميشن شنو اللي افتهمتوه من عندها؟ تعتمد على اليمين روت elongation. بس نفس الوقت شنو هو الروتلس؟ كان ايربت لو لا؟ كان ايربت. زين. وحتى من يكتمل ايش راح يكون؟ مستمر بالايربشن. بالنسبة للبوني ريموديلنج اعتمدت عليه من هاي النظرية قلنا على ريموديلنج. لكن شو وجدنا؟ إن bone formation occurs after the tooth has been removed. حتى لو سوي extraction راح يصير عندي bone remodeling. فهذه أيضا ما أتقبلوها النظرية. البي دي ليجمنت قلنا عليه من اعتمدت على الفورميشن مالت periodontal ligament والcontraction مالت الفايبروبلاست. أوكي؟ لكن شافوا إنه
rootless can erupt impacted teeth with well-developed PD ligament ما صار بي eruption. الفازيكولار قلنا على الفازيكولار تيشو الهيدروستاتيك بريشر، لكن الإربشن كان occur independently on the vascular alteration. حتى لو تغير الإربشن ما راح تتغير. تالي أنا نظريات كلها حكيناها وبعدين انطوفت ملخص حتى لا ندوخ. فاللي يصير شنو توقعوا؟ What actually happens when the tooth is erupting, there is a certain gene spots, certain protein binds to certain cells تتحد ويا منفذ خلايا معينة وين موجودة؟ على الدنتال follicle. هاي شو تسوي؟ stimulating this follicle to differentiate it into osteoclast and osteoblasts, where bone resorption and bone apposition occurs on the both surface, main occlusal and apical surface of the tooth erupting. This actually will cause the tooth to erupt. Therefore, the dental follicle is mainly responsible for the process of eruption. فاعتمدوا يعني الاعتماد الأكثر يكون عليه من بالتوث eruption على الدنتال follicle. development of teeth ماخذين انتم بالاورال هيستولوجي لو ما ماخذين؟ ماخذين المفروض، انا ما اعطيتكم يعني ديتيلز مالته. المفروض من زمان ماخذين، مو صف اول لو ثاني اخذت الثالث؟ ثاني. اللايف سايكل مالت التوث شنو عندنا؟ initiation الباد ستيج، proliferation histodifferentiation and morphodifferentiation opposition and calcification. هنا المهم طلاب عندكم بالمراحل مالت اللايف سايكل تعرف كل مرحلة شنو الديفكت اللي يصير وش يسبب. أهم شيء تعرف شو يسبب لك. يعني من يجيك انت فد انوماليز بالتيث لازم تعرف هي بيا ستيج صارت ويش. اوكي؟ الانيشيشن ايش وقت تبدي هذه مالت التوث؟ from 6 to 7 weeks of the embryonic life. من أهم العلامات اللي تبدي احنا نميز إنه بدأ initiation هو شنو؟ The formation of the tooth that can be seen microscopically is the distinction between the vestibular lamina and dental lamina. Dental lamina شو تسوي؟ connects the developing tooth bud to the epithelial layer. السيلز اللي موجودة بالبيسال layer of oral epithelium شو يصير بيها؟ proliferation. more than the adjacent cells. هنا ايش راح يصير عندنا؟ صار عندي proliferation في مناطق معينة بالدنتال جو. ايش راح تكون لي؟ هسه الطفل اول ما يجي للدنيا بتبعون انه الجو مالت الابر واللور اكو فد انتفاخات، مو صحيح؟ هي هذه مكانات شنو؟ مكانات التيث اللي راح يصير بها eruption. فراح تبين عندي بالابر واللور جو اللي هي شنو؟ توث باد. فبهذه المرحله مالت الانيشيشن هنا ايش راح يصير بالفاينل ستيج مالتها؟ راح يتحدد اللوكيشن of the teeth are established with the appearance of tooth germs اللي هي tooth path in the both jaw باللور والأبر. البيرمننت تيث منين الأوريجين مالتها؟ لايك برايمري منين؟ من الدنتال لامينا. أوكي؟ من الدنتال لامينا، لكن اكو شيء مهم. هنا منو عندك طبعا من الدنتال لامينا اللي هي منو؟ بيرمننت انسايزر والكنايز والبريمولرز. develop from the bud منين؟ المولر. المولر منين تجي؟ واحدة منين قلنا؟ لا من الدنتال لامينا. منو هاي؟ هاي من البيرمننت منين؟ لايك برايمري تيث، لكن عندك منو؟ انسايزرز كناين والبريمولرز منين هاي؟ ميديسيليوس. فبالتالي ليش انت مثلا شوف لور 6 خلينا نقول هسه اول ما يطلع هو عنده برايمري وقع حتى يطلع اللور 6؟ ما عنده. فالاوريجن مالته معناها منين اجانا؟ من الدنتال لامينا. بينما البقيه من البريمولر للبريمولر هذه كلها منين جايه؟ مالت البرايمري. تمام؟ الcongenital abscess of teeth is the result of lack of initiation or arrest in the proliferation of the cells. يعني اجاكم عنده missing upper lateral او missing lower 5. شنو الديفكت صار عنده؟ هذا صار عنده missing teeth. وين صار الخلل عندنا؟
هنا ودنا نقول معناها شنو صار عندي؟ lack of initiation or proliferation. هنا صار عندي خلل بهاي المرحلة بالبداية ما صار عنده لا proliferation ولا initiation، فصار عندي missing، احتمال missing واحد، احتمال multiple. فمن اقول لك اكو missing teeth وين صار عندك الديفكت؟ لازم انت تعرف وين الديفكت وليش صار. اوكي؟ اذا صار بالعكس عندك سوبر نومرالي شنو معناها؟ هنا صار عندي معناها continuous budding of the enamel organ. هنا بالعكس باقي مستمر، فيصير عندي سوبر نومرالي توث. proliferation اللي هو الكب ستيج. هنا يصير عندي unequal growth in the different parts of the bud. A cup is formed. A shallow invagination appears on the deep surface of the bud. The peripheral cell راح يصير بيها differentiated. الأوتر شو تكون؟ والإنر مال شنو؟ enamel epithelium. As with deficiency in initiation, deficiency in proliferation results in a failure of tooth germ to develop and less than the normal number of teeth. ذكرناها هسه. If the cells become partially differentiated or detached from the enamel organ، ايش راح يطلع لنا؟ هنا صار بيها initiation و proliferation، لكن شنو؟ مو fully differentiated cells، partially. فبالتالي ايش تتوقع يطلع عندك؟ ما يطلع عندك توث، يطلع عندك cyst بدال التوث. زين، إذا صار عندك هنا fully differentiated or detached from the enamel organ، شو يطلع عندك؟ يطلع عندك odontoma or supernumerary tooth. إذن the degree of differentiation of cell determines whether cyst, odontoma or supernumerary tooth. تعتمد على مدى differentiated صاير بيها. عندنا histo differentiation and morpho differentiation، كل وحدة راح تأثر على شغلة. The epithelium continues to invaginate and deepening until the enamel organs take the shape of pill. It is during this stage there is a differentiated. هنا هاي من اسمه histo differentiated، معناها وين راح بالهيستولوجي مالت التوث. احنا أهم شيء عندنا two types صحيح، اللي هي الأميلوبلاست والأودونتوبلاست اللي تكون لي الانامل والدنتين. فأي ديفكت بهاي المرحلة وين راح يتأثر؟ منو راح يتأثر بيها؟ هذين النوعين من الخلايا نتوقعها من اسمها. إذا صار عندي ديفكت بالأميلوبلاست راح يصير عندي أميلوجينيسيس امبيرفكتا. سامعين بي هذا لو ما سامعين بي؟ سامعين. إذا صار عندي ديفكت بالأودونتوبلاست ايش راح يصير عندي؟ دنتينوجينيسيس امبيرفكتا. هذه الأميلوجينيسيس. ويكينج، يصير ويكينج بالانامل سيرفيس، ماكو انامل، هو ديفكت بيه، فشوفه راسا يتهشى ويتكسر ويكون كيوريوس بسرعه. اوكي؟ العفو. شلون نسوي شنو؟ dental care for this patient يسوي له full coverage يسوي له للاسنان كلها. لا ما تسوي له اكزوليش، اذا انت من البدايه جايك تتلاحق له تقدر. هنا هم نفس الشيء، عندك شنو؟ دنتينوجينيسيس امبيرفكتا. طبعا الفرق هنا نشوف الاسنان شفافه تكون على وردي، لان الدنتال بلب مبين بعد تشوف، لان دنتين ماكو، وهم يكون كلش ويك التوث. فهم تقدر اذا تريد انت تحافظ عليه تسوي له كفرج. بالمورفو ديفرنشيشن من اسمها مورفولوجي يعني شكلها. هنا ايش راح يتاثر او ايش راح تتكون هنا؟ الفورماتيف سيلز arranged to outline the form and size of the tooth، راح تكون لي او ترتب لي شكل وحجم. فمعناها اي ديفكت بالمورفو ديفرنشيشن ستيج ايش راح تاثر؟ يا اما الشكل مالته او حجمه. اوكي؟ مثل ايش؟ مثلا عندكم بالشكل والحجم عندكم بيك شيب، لاترالز، عندكم مايكرودونشيا، يكون اسنان صغيره اصغر من الطبيعي. الماكرو بالعكس تشوف الاسنان كلش كبيره تكون مو طبيعيه. عندكم دينس ايفاجيناتس ودينس انفاجيناتس. هذه كلها وين تصير؟ لازم تعرفون انه تكون بالمورفو ديفرنشيشن. الابوزيشن
Oppositional growth is the result of a layer-like deposition of the non-vital extracellular secretion in the form of tissue matrix. This matrix is deposited by formative cells, ameloblast and odontoblast. هنا أنا any systemic disturbance or local trauma إيش راح تأثر لي؟ تأثر لي على الأميلوبلاست. لأن إحنا منين هذا جاي نقلنا الماتريكس؟ فإذا صارت عندي فد ديستربنس راح يتأثر لي مثلا خلينا نقول الإنامل الأميلوبلاست، فبالتالي إيش راح يتكون عندي؟ إنامل هايبوبليجيا. وإذا تأثرت الأودونتوبلاست يتأثر يا طبقة دنتين. بس هنا شو يقول لك الهايبوبليجيا اوف دنتين is less common than enamel hypoplasia. فشي كلش نادر. تحتسب حالة واحدة إن هي only after severe systemic disturbance يصير عندك الدنتين ديسبليجيا. أوكي؟ هاي طبعا هواية هسه موجودة عندنا، كلش شائع عندنا هاي الانامل هايبوبليجيا. تشوفون بقع صفرة تصير بالأسنان. اكو ابيض واصفر بيها همين شو كثر، البوردر مالتها اصفر. وهسه اللي منتشره عندنا انه السنترال وياها السكسات تكون تمام. another stage هي calcification. هنا ايش راح يصير؟ precipitation of inorganic calcium salts within the deposited matrix. This process starts between 14th and 16th weeks of intrauterine life of primary teeth. يعني إذا صار defect بفترة الحمل بهالفترة احتمال تطلع عندي الأسنان بها defect. منين اجتي؟ من هي؟ بعد كان intrauterine life. من كانت يعني الوالد pregnant صارت عندها فد مشكلة فتأثر، لأن هاي فترة الكالسيفيكيشن المرحلة مالتها وين تصير بهذا العمر. فإذا صارت عندها المذر بروبلم بهالفترة أتوقع إنه الأسنان تكون بيها مشكلة راح تطلع. This process begins with the precipitation of the small nidus and further precipitation occur around it. هذا شكل تجمعات صغيرة تصير هاي، وبعدين تبدي داير مدايرها تتكون تترسب أكثر. There is an eventual approximation and diffusion of these individual calcospheroids into homogeneously mineralized layer of tissue matrix. If the calcification process is disturbed, there is a lack of fusion of the calcospheroids. فبالتالي ايش راح يصير عندنا؟ These deficiencies are not readily identified in the enamel. بس وين راح يصير المشكلة عندي؟ The dentine, but in the dentine they are evident microscopically and are referred to as interglobular dentine. يعني إذا صارت عندك مشكلة بالكالسيفيكيشن وين راح نشوف المشكلة أكثر شيء؟ بيا طبقة الدنتين راح يتكون عندنا interglobular dentine. What are the importance of eruption time؟ طبعا أنا على المحاضرات الجاية راح أعطيكم تيبل الإربشن تايم لازم تعرفه. يعني كل طبيب لازم يعرف البرايمري شو وقت يطلع، هو هذا مو ستاندرد. يعني مثلا انت خلينا نقول السنترال ماخذين من 6 الى 7 لور سنترال، من 6 الى 7 سنوات اللور سنترال الايربشن تايم مالته، بس معناها انت مو تثبت لازم كل طفل 6 الى 7 يطلع على لور سنترال، احنا قلناها قبل شوي. هذا يسموه chronological age or skeletal age، لكن هو قلنا عليه من يعتمد root formation. بس انت لازم عندك في البيز لاين مالت الايج حتى تقدر تقارن. شنو يفيدنا؟ راح نشوف مثلا هنا شنو الانفلونس of premature loss of primary molars on the eruption time of their successors. إذا أنت سويت له extraction للبرايمري molars بيا عمر 4 to 5 years، إيش تتوقع شو يصير عندك؟ إجاك badly curious وما قدرت تشتغل تسوي له فونك، اضطريت لازم تسوي له extraction. فإيش تتوقع هنا شو راح يصير عندك؟ البريمولار ايش راح يصير بيها؟ يصير بيها ديلي بالإربشن. هذا بيا عمر 4 إلى 5، أوكي؟ إذا سويت له extraction لا after the age of 5 years، إيش راح يصير عندك؟
يتاخر بس مو مثل ما انت شلعت له بعمر قبل 5 سنوات. اوكي، اكو تاخر بس قليل. اذا لا 8 9 10 years هنا ايش راح يصير عندك؟ بالعكس، اذا شلعت بهالعمر راح تشوف الاربشن مالت البريمولر بسرعه تطلع. تمام؟ بس طلاب اكو شغله تنتبهون عليها، مثلا انتم عندكم بادلي كيريوس برايمري توث، خلينا نقول شلعته انت بيا عمر، شلعناه بعمر 6 سنوات. اوكي؟ 6 سنوات شلعناه، كان عنده بري ابيكال ليجن وباقي فتره طويله، اجاك بموبيلتي كلش قويه وتعبان، انت سويت له اكستراكشن. احنا قلنا المفروض البيرمننت يطلع من 3/4 of the root complete. انت هنا هو بعده ما مكتمل، يجوز half the root هو صار بي completion. بس انت من سويت اكستراكشن للديسيديو سمولر اللي هو بادلي كيريوس وكان اكو بري ابيكال ليجن عليه، راح تتوقع انه اكو ديستركتيف بون بينه وبين البيرمننت، فايش راح يصير بيه؟ بسرعه راح يطلع. راح تشوف انت العمر مالته مو عمر مال يطلع بيرمننت، بس هو طلع البيرمننت. نفس الوقت ايش راح تشوف بيه؟ شوف موبيلتي بيه، هو بيرمننت طالع مو بوقته قبل وقته بهوايه وبي موبيلتي، لان الروت بعد ما بيكتمل 3/4 حتى يطلع، جوز نصه بعد. اوكي؟ فهاي تنتبهون، مرات تجيكم طبعا ان شاء الله بالمستقبل من تشتغلون راح تشوفون هيك كيسات، فتخلي ببالك انه هذا بسبب الليجن اللي كانت موجوده صار ديستركتيف بالبون، البارير بيناتهم، فهذا اول ما سويت له اكستراكشن راسهم طلع البيرمننت. فهذه من المشاكل. طبعا هنا اكو حتى البريماتشور لوس اوف تيث مو شرط انه بادلي كيريوس، اكو سيستميك ديزيز. مثلا وحده ما ذكرناها قبل شوي اللي هي دنتين ديسبليجيا، هذا يجي روتلس تيث، هو يطلع بيرمننت، يطلع بموبيلتي ويشلع وحده. عندنا انذر كوز اللي هي الهايبوفوسفاتيشيا، عندهم نقص بالفوسفات، هذا فاميليا طبعا بالهيستوري تلقى عندهم. وعندك early onset periodontitis، هاي هم تخليه يصير early shedding للتيث. اوكي؟